بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. عدنا والعود احمد، وجبت لكم موديلات تركية حصرية في قناتي شتوية لعام 2026. الله يدخلوا علينا بالصحة والستر يا ربي ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا حطيت لكم موديل في الواقع بزاف شباب تحفة، متوفرين هنا عندنا في الجزائر. اللي تحب دير la commande تتصل بالرقم اللي يجوز اسفل الشاشة، ولا تبعث لي message sur واتساب، فايبر ولا تيليجرام. كيما راكم تشوفوا الاسعار والاعمار كلش موضح على الصورة. هنا ما بقى لي غير نقول لكم فرجه ممتعة في فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامة.